عوينه وصابتني في ولدي. ويلي البنات غنرجع لي les couches صافي هادي والتوبة. غنخليها اختي الله يجعلو يدير حتى 5 سنين ولا هاد الحالة اللي دار ليا فوق الناموسيه. تبدلت الفراش كله، غسلت ب l'eau de javel ودرت داكشي كيتصبن. عباد الله، غير الغبرة هي الاخرى كتعصبني وكتمرضني، فما بالك هادشي اللي دار ليا فوق الناموسيه. المهم هنايا بقيت نحك يا ما نحك، درت المقاطع، درت في الارض. المهم خليتها هكا الدنيا كتشقشق من النقاوه، عاد حسيت بواحد الراحة والله العظيم الا تعصب. درت داكشي في الصابون، يلا عاد ارتاحيت. من بعد هنايا مشيت غسلت وجهي وداكشي باش غادي ندير الروتين ديالي. راكم عارفين ضروري هادشي كيدار في الصباح، بالليل كتهلاي في راسك. درت المرطب ديالي ديال Ecladerm. هذا البنات راه خطير. شوفوا، واخا ما ترطبيش وجهك حتى 3 ايام، 4 ايام، نسيه، كيبقى ديما رطب. انا علاش كنبقى نرطبو معكم بزاف؟ على وديت حيت كندوش بزاف. هذا هو باش le gel nettoyant باش غسلت صافي. كندير contour des yeux. شي وحده اللي كتبكي بالليل مزيان وكتصبحوا عينيها منفوخين، ديريه ليا ما يبقاش يحيد لك انتفاخ العينين، les cernes، التجاعيد. المهم تلقاهم جميع les para و les pharmacies. هادو راهم top.